الى ان مثل ما علق واحد من العرب، قال هذول يريدون يسقطون نظام مثل ما يسموهم نظام صدام حسين، ايش يومية هم يسقط لهم واحد والنظام نظام بغداد مستمر مثل ما هو. نظام بغداد اللي سقطه فقط بغداد لما ما تريده، ولما ما تريده بغداد ولما ما تريده العمارة احنا نسقطه، احنا نسقطه، لانه احنا قائمين في هذا البلد على اساس تمثيل ارادة الشعب. صحيح ما مستفتين الشعب، احنا ما لم نستفتي انه تريد حزب البعث العربي الاشتراكي لو ما تريده، لكن الاستفتاء حاصل من طبيعة ما نرى وما نلمس.